لا مزيان. انا شحال هذا كنت كندير فاش كيضروني ودنيا كندير لهم زيت العود، غير زيت العود، وكيصبحوا بارين. مسحنا معنا الميك اب. الميك اب فاش كنمسحو كندير فيه دقيقه. دابا معاكم غنبقى 10 دقائق. خاصك vitamine C. عندي vitamine C، عندي vitamine C، عندي بلاكار عامر بالفيتامينات، vitamine D، vitamine عندي كاع الفيتامينات. ميمي welcome شيماء. الحمد لله انا زيت في ال clinique. مالهم اللي زايدين في ال clinique؟ تما بنادم، الا ماشي بنادم. تبارك الله، داكشي علاش قريتي، الحمد لله داكشي علاش قريتي وليتي في الميريكان. اصلا باك مهندسه، انا ما عرفت امك استاذه، تبارك الله ما حسدناك. غدا ناكل نلبس les gouttières. شيماء اشنو كنتي درتي للجرثومه؟ والله ما نكذبش عليك، انا كنت مشيت للطبيب وتبعت الدواء ديال الطبيب وتبعت العشوب. كنت كندير العسل ديال الدغموس، ياك والبنات، العسل ديال الدغموس وزرعت الكرافس، كنت كناكلهم على الصباح على الريق. وكنت خديت واحد العشوب، كنت خديت تبعت مع حسنة اتير، خديت ما عندها شي ايامات صافي وحبس. وكنت مشيت درت الاستفراغ، فاش درت الاستفراغ صافي وليت مزيانه. من وراها فاش مشيت درت التحاليل لقيت ما بقاتش عندي 0.20، يعني قالوا لي انك ما بقاتش عندك الجرثومه. ياك الدغموس، ياك اشنو سميت داك العسل؟ كنقول ليه انا عسل الدب ولا ما عرفتش كنقول ليه. الدغموس مزيانه ملي بقيت عاقلة عليه. باش ما نكذبش عليك، ولكن الدواء ديال الطبيب قاصح بزاف، خاصك تتبعيه 15 يوم. 15 يوم راه كتبعي الدواء، وكيقول لك 5 شهور يعني ديري الريجيم، وديك الوقيته اللي تاكلي فيها الدواء 15 يوم كلي اكل صحي. انا دابا دانون وهادشي ما خصنيش ناكلو. خاصك تاكلي الحاجة المفيدة، يعني بحال الخضروات، اللحم وداكشي، تبعدي شوية على اللحم، الدجاج. بحال الدجاج كنت كندير شوية ديال الدجاج مبخر، بيتزا، الاكل ديال الزنقة كامل ممنوع، فقط العصير داكشي بعدي على العصير اللي فيه الليمون وفيه الحموضة وهذا بعدي عليه. الماء ما تشربيش الماء ديال الروبيني. بحال الحار، الحامض، بعدي الحامض الحار. بحال التفاح اللي كيكون حامض، داك التفاح الخضر وهذا ما تضريش به. البنان ثقيل على المعدة، هادشي كامل كنقول ليا الطبيب بعدي عليه. اش كنت كندير انا؟ كنت كندير الزعتر، الماء طايب الزعتر باش كنفطر، وكنت كندير الخبز ديال الشعير بالنخاله، يعني ما كاينش الدقيق، يعني الدقيق والسكر والملح حتى هادو بعدي عليهم. انا ما كنتش كنعجنو بالدقيق، كندير نخاله. عقلت كنت كندير معاكم ال live فاش كنت كنعجن معاكم في البانيو وداكشي. والحسوه كنت كندير الحسوه، كندير غير الماء والملح الحية، وكندير معاها البلبوله. ما ديريش الحسوه ديال السميده، غير البلبوله بلا حليب بلا والو، تبعدي على الحليب والفرماج الزبدة هادشي كاملة تبعدي عليه. كنت كندير معاها هذيك الايامات الاولى. المهم المرقه اللي درتيها ديريها، يعني ما ديريش العطريه، بعدي العطريه، البزار داكشي بعدي عليه. كنت كندير غير الربيع. عقلت هذاك الطاجين اللي كنا كنديروه بيض، هذاك الوقيته انا وبهجة كنت مريضه ديك الوقيته فاش كنا كنديرو داك الطاجين بيض هكاك، كان كبيض، وكنا بعض المرات كنديروه بلا دجاج، غير الخضرة وشوية الربيع الفوق صافي. وهذيك الحسوه بحال هكا كنت كنديرها غير بالماء والبلبوله والملح الحية فقط، هكاك الصيك تاكلها هكاك هكاك. وكنت كندير الروز مسلوق وبطاطا مسلوقة، خيز مسلوق، تفكرين شو الدجاج كنسلقوه كنبخرو في الكسكاس بحال هكا، كنديرو هو واللوبيا وداك خيط. ناري ناري فاش فكرتيني اختي. العذاب الجرثومه هي العذاب الاليم، خاصك تبعدي على stress، الحاجة اللي كتعصبك والحاجة اللي كتوترك، حيت داكشي تا هو كيأثر لك على النفسية الداخل ديالك، تا هو راه كيلعب دور. هي بحال كدير لك الاكتئاب وكتولي تفكري في صافي، كتقولي غادا تموتي صافي، بحال كتبان لك الدنيا راها كحله. والله انا دازت عليا صراحه، صافي وليت كنقول انا واقيلا غادا نعس ما نفيقش، وكتخلي راسي صافي راه ولا عندي المرض الخايب وبزاف الحوايج. ولكن الحمد لله خاص يكون عندك العزيمة والصبر، ان شاء الله تشافي، وغير ما تبقايش تاكلي الماكلة ديال الزنقه، ولي تاكلي اكل صحي ونظام، يعني فطور في الوقت، الغدا في الوقت، والعشاء في الوقت. وهذاك الطبيب الدواء اللي خرج لك الطبيب بقيت تاخديه، حيت انا كان خرج لي الطبيب الدواء 9 ديال الدوايات، تصوري 9 ديال الدوايات كنشربهم في الفطور، في الغداء وفي العشاء، 9 الدوايات، 9 الدوايات، 9 الدوايات. شوفي عرفتي معدتي راه مني مصراني باقي خدامه، معدتي باقي خدامه الحمد لله. بسم الله. حيت داكشي كيأثر على المعدة صافي كيطحنها. ولكن الطبيب كان مخرج ليا حتى واحد الدواء بحال كتشربيه بحال كيغشي لك المعدة باش الدواء الاخر اللي تشربيه ما ياثرش لك، باش المعدة ديالك ما كتضررش. الحمد لله. هذيك البنت مسكينه غير سولتني وانا جاوبتها على جرثومة المعدة. واه صعيبة صراحه، الله يشافيك يا ربي امين. غير هو حاولي ان النص ديالها راه كاملين عندنا جرثومة المعدة، ولكن الناس ما عارفينش. بعض المرات كتجينا صدفة، حيت فاش كتمشي تاكلي اكل غير صحي ولا كتاكلي شي حاجة وميكروب كتكون كتزاد تكاثر لك، ولا فاش كتعصبي كتهيج عليك بعض المرات راه وكتبقاي نقول لكم الاعراض ديالها، كتبقاي تردي والحال كتشمي الماكلة بحال شي مرة كتوحم كتشمي الماكلة تبقاي تردي. عقلت انا فاش كنت في الدار، فاش كنت كندير معاكم live مؤخرا، كنت كنبقى نمشي للطواليت بزاف وكنرد، وهي راه جرثومة المعدة كتاثر بزاف، وكتبقى فيك الدوخه، راسك كيضرك، الحريق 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 الحريق، كرشك منفوخه، وهذاك كتبقى دير واحد الاصوات في الكرش ديالك، كتنفخ كرشك ما كتفش، ديما منفوخه، تحسي براسك عظامك مهالكين عليك، وتحسي براسك مريضه، وهذيك الدوخه ما تحيدش فيك، كتحيدش منك. والحاجة اللي كليتيها، شي نشرب الماء، كنشرب الماء كنردو، اي حاجة، اي حاجة دغمه الخبز تاكليها كترديها. والله يشافي الجميع ان شاء الله يا ربي. انا دوزتها عليا، دازت عليا صعيبة صراحة، هي هذيك الفترة اللي دوزتها عليا الجرثومه، هي كتجي من ميكروب ولا شي واحد عاوتاني، شي واحد يعني كليتي شي حاجة سامة مسمومة، هما اكثرهم كيبداو يردوها للسحر المأكول، ولكن هي كتكوني كليتي شي حاجة مسمومة، شي حاجة موسخه، شي حاجة فهمتوا، شي حاجة ماشي نقية، ماكله ما لاقتش بك، بحال هكا كيبقى يتجمع لك داكشي تما. غير ردوا البال اشنو كتاكلوا صافي. البنات الديجي مرحبا بك، انا غادي نسد live دابا باش غادي نمشي، يلاه نمشي نرتاح ان شاء الله باش نفيق. شحال الساعة؟ 3:30 ديال الصباح صافي، يلاه نمشيو نعسو. صعيبة. انا دوزت عليا اختي، انا كنت كنمشي هكا كنمشي عرفتي انا عاقلة، مبغيتش نعاود هذا الشيء، انا عاقلة، انا ما كنتش عارفاها فيا، وعرفت كانوا البنات الله يجازيهم بالخير يا ربي تسهل عليهم، واحد البنات في البيت اللي كنت كاري انا كانوا في البيت الاخر، وكنت كنبقى نرد، عرفتو كنبقى نرد وما عارفينش مالي، كنبقى نرد كيقول لي وقيلا المصران وقيلا غير المعدة، ما عارفاش انا اشنو عندي. مشيت للطبيب، فقت مشيت للطبيب، بقيت شاده صف. فاش دخلت عند الطبيبة قالت لي ديري لي التحاليل ديال السكر وديال فقر الدم. انا كنقول لها راني يا دكتورة ما كان اللي كليتها كنتقياها، اللي كليتها وفيا الدوخه. انا صافي فاش درتهم ما عندي لا فقر الدم، ما كانش عندي فقر الدم، ما عنديش تحاليل مزيانه السكر. وانا بقيت كنبكي فاش سمعت السكر، جلست تحت واحد الشجرة ونبكي نبكي نبكي، ما واكلاش ونبكي نبكي. واحد المراة كبيرة مسكينه قالت لي مالك يا بنتي تبكي؟ قلت لها راني كنتسنى في التحاليل ديال السكر وخايفة يكون عندي السكر ونبكي. كتقول لي راكي باقا صغيرة بنيتي، وتا كان عندك راه كاين الدواء وبعدي على الحاجات الحلوة. بقات مسكينه تواسي فيا، مرا كبيرة مسكينه، قالت لي انا راه كبيرة وفيا السكر بنيتي وهذا. صافي فاش خرجت التحاليل ما خرج عندي والو. صافي فاش عطاتني واحد الدواء، بزاف ديال الدواء، مشيت شريت داك الدواء كنشرب الدواء. فاش كنشرب الدواء راه صافي المعدة ديالي كنحس بالحريق شي هنا بحال حرقه المعدة هاك. الحريق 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 هنا، الحريق الحريق. كنتحسك فاش كنهضر مع ماما، كتقول لي ماما: صافي هادشي، ديري الحلبه، ديري هذا، ديري الزعتر، ديري، خرج لك الطبيب الدواء. صافي ما بقيتش قدرت. صافي جابوا لي البنات مساكن، هما اللي طيبوا الماكله، جابوها ليا، ذوقوني. صافي غير كليت ديك الماكله، انا عاقلة عليها، تفرغت كلشي فوق هذيك الحصيرة كانت عندي، تفرغت فوقها كلشي. جات البنت، التليفون كيصوني، قلت لها، جاوبت، لقات ماما كتقول لها، عرفتي راه 12 الليل ديك الوقيته، انا عاقلة عليها، كتقول لها: شيماء راه كتموت، راه حالتها صعيبه. قالت لها: جيو ديوها. انا عاقلة والله في 12 الليل هكاك، وانا ما عارفاش عندي جرثومة ولا عندي. صافي جاو داوني. طلبت واحد جارنا مسكين في هذاك الليل، جا هو ومرتو مع ماما مسكينه، جاو داوني. صافي انا ملويه بحال شي شرويطه هاك، دايرة داك الشدني الثاني دي واحد ما به راسي، واش كديرها بطاطا ولا اش دايرة في راسي. صافي الغد لي الصباح داوني. عرفتي انا غادا هكا بحال كنا نمشي، لا بحال هكا، بحال مسكينه ملي كتكون كبيرة كتولي تمشي بحال هكا محنيه، بحال هكا. يدخلوني عند الطبيب، الطبيب مسكين ديال الحومه، كان في السبيطار ديال الحومه عندنا تما في سيدي رحال، ودار عيادة ديالو تما في ديك المنطقه. فدخلنا عنده، هو يقول لي، قال لي: مسكينه كانت كتجيبك ماماك مسكينه صغيرة انت وخوك. بحال هكا بقى كيهضر معايا مسكين، الله يعمرها دار داك الطبيب، الله يجازيه بالخير يا ربي. فاش دار التحاليل قال لها غادي دير لي التحاليل ديال جرثومة المعده. فسمعت انا جرثومة المعده، كيسحب لي انا مرض خايب، انا راه ما عارفاش، كيسحب ليا هو المرض الخايب. صافي بديت كنتخلع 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 كنقفقف. فاش داروها ليا انا في الدم. صافي كنتسنى التحليله واش يومين، ومع التحليلات مشيت لكازا عاد باش غادي خاصنا نمشيو ناخذوها. ما عقلتش باش يومين ولا نهار، ما عقلتش، ما نكذبش عليكم. عادنا رجعنا عند الطبيب، خديناها التحليله، درتها واقيلا 250 درهم. صافي ما عرفتو ما عنديش باش نشري الدواء، ماما ما عندهاش باش تاخذ ليا الدواء. عرفتي هو ديك الساعة الدواء غالي ديال جرثومة المعده. فاش عرفت راه عندي، عرفتي البنات، هادي عمرها ما تنسى ليا، والله القاسم انا ما نبكيش هذاك الشيء، ولكن عمرها تنسى ليا. الطبيب مسكين قال لماما: كون كان عندي الدواء هنا في البلاكه راه نعطيه لك بلا ما تشريه. قال لها راه مخرج، عرفتي بقى كيخرج ليها عرفتي شحال ديال الدواء، راه 9 ديال الدوايات. قال لها الا ما كانت تاخذ الدوايات تاخذ هذاك الدواء ديال فرنسا، خاص شي واحد اللي يجيبو ليها. انا راني لاويه دايرة بحال هكا لاويه، ما غاديش.